لا تنسى الاشتراك في القناة ومن ثم تفعيل الجرس، وأيضا ادعمنا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة هنتكلم عن حسن الظن بالله، ولكن قبل ما اتكلم عن أي حاجة في حسن الظن بالله هستشهد بقصة سيدنا موسى عليه السلام حينما أمر الله سبحانه وتعالى أم موسى أن تلقيه في اليم. هيا بنا نشاهد. أمي، لقد اشتريت الصندوق يا أمي. وأنا انتهيت من رضاع أخيك يا مريم. إذن هيا بنا إلى النهر يا أمي. هيا بنا يا مريم. يا رب، إني سأفعل ما أوحيت به إلي، وإيماني بك هو ما يدفعني إلى فعل ما يعتبره الناس جنونا. يا رب، لقد آمنت بك، فأنت رب جدنا إبراهيم ورب إسحاق ويعقوب وإسماعيل. أسألك أن تعيد إلي ابني سالما. ثبت قلبي يا رب، يا من جعلت النار بردا وسلاما على جدي إبراهيم. اجعل الماء أمنا وأمانا على ابني. هكذا فعلت أم موسى ما أمر الله سبحانه وتعالى به. ومن الواضح أن أي أم إذا خافت على ابنها وإذا خافت على طفلها احتضنته ولم تفرط فيه أبدا. ولكن أم موسى عليه السلام حينما خافت عليه، انظر ماذا قال الله سبحانه وتعالى لها: فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. ففعلت أم موسى عليه السلام وأحسنت الظن بالله وتوكلت على الله سبحانه وتعالى، فكانت النتيجة. هيا بنا نستمع. عليه
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن. هكذا هي النتيجة، لأنها أحسنت الظن بالله وتوكلت على الله وتركت موسى عليه السلام في حفظ الله ورعايته. فشاهد فرحة أم موسى عليه السلام بهذه النتيجة. لا أعرف بماذا أشعر بالضبط في هذه اللحظة، فأنا سعيدة للقاء ابني وخائفة من أن يرفض الرضاعة مني. كيف لا يرضع منك وأنت أمه؟ ثم إنه رضع منك لمدة 3 أشهر مضت. مولاتي، ها هي السيدة التي حدثتك عنها. ومن هي؟ إنها أمي. أي أنها من بني إسرائيل أيضا. نعم نعم. إذن حاولي إرضاعه. هكذا أراد الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا أن نفوض الأمر إليه، وهكذا علمنا الله سبحانه وتعالى أن نحسن الظن به وأن نتوكل عليه سبحانه وتعالى. هل تعلم لماذا نزل موسى عليه السلام وجنوده في البحر؟ هل تعلم لماذا خرجت مريم على الناس بطفلها؟ هل تعلم لماذا لم يخف إبراهيم عليه السلام حينما ألقوه في النار؟ هل تعلم لماذا لم يحزن النبي وصاحبه في الغار؟ لأنهم أحسنوا الظن بالله.